هاي مرة من المرات صادفني طفل. وقتها احنا انا ووالدتي، وقال لي، هو قال لي خاله، قال لي خاله زين شنطي، انا مثله انا شنطي. يعني قصدك نفس حالته؟ مثل حالته، بس يعني كلش اثر بي. ووقتها قلت لها يوم انطيني فلوس خل اروح انطي. رحت اريد انطي ما لقيته، فيمكن لان ما لقيته كتبت عليه. حلو. فقلت له هاك خذ من عندي دمعي وهو بس هذا البقالي، هاك خذ مني عباتي وبيعها بسوق السياسة، هناك عندهم كل شي غالي إلا أحنا ما يصح من عندنا غالي. أنا الهاضم لنظرتك كون أموت ولا أشوفن بيك مستقبل جهالي. الله. أنا يا خالة صغيرة بكبر جفك، لا تمد وينكسر حيلي عليك. الله. يجوز ما عنده بخت يترس جفوفك، بس حظيت بشفة ودها تبوس ايديك. الله. من رحت ترجع عند اهلك تعال، بس نسيت السقف طايح والحياطين على قد نوموحة من لعب الجهال. الله الله. انا شبهك بس اكابر. الله. انا شبهك بس اكابر كل شعابر، خوف قلبي وحزن امي وضيم اخوتي، الا شفيدك ابد ما كان عابر. الله. انت سالفتك قصيدة ولا بد يسولفها شاعر. انت سالفتك قصيدة ولا بد يسولفها شاعر. ليش تحلم واحنا عدنا الضحكة طيف، وانت رايح ظلت عيوني وراك، ومن طحت قدام عين استحقرت حتى الرصيف. انت كان اكبر احلامك تمتلخ اخوانك رغيف. الله يكسر كل سياسة نيمك وكسور خاطر. انت سالفتك قصيدة ولا بد يسولفها شاعر.